واحد من التحديات الماليه كنبغي نفكركم فيها في تحديات السنويه هو تحدي الدخول المدرسي. اكيد بقات لنا تقريبا واحد 4 اشهر للدخول المدرسي، فنقدروا مثلا نوفروا واحد المبلغ ديال 2000 درهم بمبالغ اللي هكا بسيطه. عندنا مثلا نقدروا نوفروها الاسبوع ولا نقدروا اننا نوفروها للشهر. المهم في المجموع ديال الشهر عندنا 500 درهم، كل شهر غادي تعطينا 2000 درهم. الا بغينا نجمعوها للاسبوع نقدروا مثلا انه اسبوع نحطوا فيه 50 درهم، واحد نحطوا فيه 100 درهم، واحد 150، واحد 200 درهم. شوفوا نتوما الطريقه اللي مناسبكم. المهم الا كان بالشهر هنايا عندكم 4 شهور، بمعنى كل شهر غنحط 500 درهم. بغيتوها للاسبوع راه عندكم هنايا 16 اسبوع اللي تقدروا انكم تجمعوا فيها هكا هذا المبلغ هذا ديال 2000 درهم. قولوا لي كي جاكم هذا التحدي هذا، وما تنسوش نحكموا بسطامنا دوير زماننا.